مرحبا بكم معايا اخوتي في الفيديو ديال اليوم في هذا المنظر رائع. كنفتح معكم اولا كنبدا معكم الفيديو ديالي وكنبدا معكم النهار. كنتمنى نهاركم تكونوا دوزتوه في احسن الحال والاحوال. مرحبا بكم معايا اخوتي بداية بالشوافر وثانيا بأزلة. خليكم مع الفيديو باش ما نطولش عليكم. عليكم ديالي كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ صحه مزيانه؟ كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الحال والاحوال. المهم السيمانه هذه ديال تطوان كل دويره ان شاء الله غنشاركها معكم. اليوم مشينا للبحر، مشينا لجوج بلايص، مشيت لبلاصه ولكن انا بليا في التصوير مشيت لبلاصه واحده اخرى. بقيت كنتمشى لقيت راسي خارجه في واحد البلاصه. مشينا للشوابل وقريبا ليلة أزلة. داكشي علاش شاركتكم مع غادي تكون فيديو واحد غنشارك معكم الأجواء في أزلة والاجواء في الشوابل. خليكم اخوتي مع الفيديو باش ما نطولش عليكم. ما تنسوناش ندير لايك، اشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد وشكرا لكم. مرحبا بكم معايا اخوتي مره اخرى في جوله جديده ودائما في مدينه تطوان. القي التحيه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الحال والاحوال. اليوم غنمشيو للبحر ونزوروا البحر. كنتمنى الجوله ديالكم تكون خفيفه ظريفه على القلوب ديالكم. تطوان ترحب بكم. من هنا نبدا جولتنا لهذا اليوم. نشارك معكم اخوتي مقتطف من الطريق قبل ما نوصلوا للبحر. غنتكلموا شويه على أزلة. صراحة غنزور الشوابل وغنزور أزلة. بالنسبة للشوابل هو واحد البحر كنلقاوه كامل يعني شابولات، يعني بحال ديك المقاهي مصوبة من القصب كما تلاحظوا معايا ملي غنوصلوا. وأزلة واحد المنطقة اللي هي ملتصقة بالشوابل، يعني ما بيناتهم شي واحد الفرق، قرابين بعضياتهم بزاف. هما بجوجهم يعني قرى سياحية. أزلة قرية سياحية وحتى الشوابل يعني قرية سياحية. كيطلوا بجوج بهم على البحر الأبيض المتوسط. كيوقعوا يعني يوجدون في الضاحية الشرقية لمدينة تطوان المغربية. هي كتبعد على إقليم تطوان ب 16 ديال الكيلومتر فاصلة 8، يعني حوالي 28 دقيقة عبر الطريق الوطنية رقم 16. قلنا بأن يعني أزلة جماعة قروية كتواجد في التراب ديال مدينة تطوان، كتنتمي جهة طنجة تطوان الحسيمة حدود جماعة أزلة. من جهة ديال الشمال كنلقاو البحر الأبيض المتوسط، ومن جهة ديال الغرب البحر الأبيض المتوسط وجماعة الزاوية سيدي قاسم، جنوبا زينات، ومن جهة الغرب بلدية تطوان وجماعة الزيتون. كتنقسم هذه الجماعة يعني جماعة أزلة إلى 3 مشيخات. هم مشيخة أزلة ومشيخة بني معدن هما اللي دايزين معنيهم حاليا، ومشيخة سيدي عبد السلام. يعني كما كتلاحظوا معايا شاركت معكم الطريق، وهادو هما الضوابر يعني اللي غنمروا بهم باش غنوصلوا لمدينه عفوا قريه ديال أزلة اللي هي واحد القريه سياحيه بامتياز. كما كتلاحظوا عليها كيغلب عليها الجانب ديال الطبيعه، بما انها يعني قريه، والقرى كنعرفوا كيكونوا واحد المناطق اللي هما فلاحيين وكيكون عندهم واحد الجو اللي مميز، وكتكون ايضا كتعرف بالسياحه ديال فصل الربيع. بالنسبه للبحر بحر هادئ محترم، بحر عائلي كيمشيو له معظم يعني الاسر اللي كيبغيو اللي كيقلبوا على واحد المكان محترم ليهم ولوليداتهم. ودائما حنا كنحاولوا نشاركوا معكم شي حاجه اللي محترمه في المستوى كتليق بالمشاهدين وكتليق ايضا بالاسره المغربيه، لان الهدف من القناه هو التعريف بالمناطق المغربيه ورفع العلم الوطني. كنتمنى اخوتي تفاعلوا لي مع فيديو وتشاركوا شاهدوا لي وتخلوا لي لايك تعليق واشتراك في القناه اخوتي. مرحبا بكم الشوابل. الشوابل بحر الشوابل. مرحبا بكم معنا اخوتي بحر الشوابل كما كتلاحظوا معايا. وهذا اخوتي كما كتشوفوا معايا يعني باقي دابا خاوي شويه، ما عرفتش واش كيعمر او لا. المهم حاليا مازال خاوي كما كتشوفوا معايا اخوتي. المحيط ديالو كيفاش مزوقينه ورويضة الطوموبيلات، وكاينه هنايا الشوارع كما كتلاحظوا معايا. المهم هادشي اللي كاين هنا، ونعملوا دويره خفيفه ظريفه. نشوفوا هاد البليصه كاينين هنايا الحوانات كما كتشوفوا هنايا الوليدات فين يلعبوا. المهم هذا هو المحيط كما كتلاحظوا. كاينه مسجد، كاينه
نسيت نقربو. نتوما كتشوفوا معايا كاين المدخل ديال الشاطئ، ممر لذوي الاحتياجات الخاصه، مسجد، الفوليبال، وهذا الغيسين غوم. المهم هادشي اللي كاين هنا خوتي، ها هو المسجد كاينه ديال الرجال وديال النساء، هو هذا خوتي. وتما كاينه الرشاشات ومراحيض للنساء، دريسين روم. المهم هذه هي البلاصه خوتي، محسوبه على ازلا كما كتلاحظوا معايا هنا. نتوما كتشوفوا يعني طريق، يعني الطوموبيلات ماشيين، الاغلبيه كيمشيو للبحر ديال ازلا. حنا جينا الشوابل هنا على حساب خاويه ما عمرها شي بزاف، ونقيه في نفس الوقت، وكيكون يعني غير العائله. هنا مقهى ومطعم كما كتلاحظوا معايا خوتي، وانتوما كتشوفوا معايا الاجواء ديال البحر كما كتلاحظوا معايا. نسمع معكم بالشوابل وصاري نتمشى نشوف. انا كنلقى راسي وصلت من ازلا على رجلي، يعني واحد المسافه اللي هي قصيره، بضع كيلومترات، شي جوج ديال الكيلومتر ولا ثلاثه كما كتلاحظوا معايا خوتي، يعني ماشي بعيده بزاف. المهم هذه هي ازلا كما كتلاحظوا. بالنسبه يعني كاين ندير الكرا، الانسان الا جا يعني مخيم كري، يعني موجودين السكن هنا ديال الكرا. كاينه هنا واحد الغابه هي المهم انا ملي كنبدا نصور الصراحه ما كنتحكمش في راسي. المهم هذه هي ازلا، ونشوفوا الاجواء كامله في ازلا بعد الرجوع بحالنا. معايا خوتي هنايا كتسمروا، واحد كيمارس الهوايه ديالو. هذه هي ازلا، واللي ليه خليته مليهن هذيك هي الشوابل. شوفوا معايا جيرات، يا سلام، امواج البحر، الهدوء والسكينه والراحه النفسيه. وشوفوا معايا ديك اللي بيضه لداخل كتبان بحال شي نعجه كدعوم، والله لا فين هما الناس كيسمروا. واحد كيمارس اخوتي الهوايه ديالو المفضله. بالنسبه لنا القاوس يعني خص الانسان التركيز ويصبر باش عطلا شي حوته ولا ما عطلاش. المهم هذه هي ازلا كما كتلاحظوا معايا اخوتي. انا ما كنتش عارفه بلي الشوابل وازلا قرابين لبعضياتهم، ولكن قرابين لبعضياتهم الصراحه. حنا نوصلوا حتى ليه، شوفوا معايا المدخل ديالو، نوصلوا حتى ليه، نمشي كنتمشى. كما كتلاحظوا معايا خوتي. ايوا ما تنساوناش من لي لايك، اشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس، شي تعليق ومحفز فضلا منكم وليس امرا. والناس كيعوم كتشوفوا معايا دابا في الجهه هادي الدنيا عامره شويه على الجهه ديال اللي مشيت لينا. كما كتلاحظوا معايا ازلا يعني عامر، ولكن زعما ماشي ديك العمريه اللي هي نيت، ولكن المهم عامر مقارنه مع البلاصه اللي مشينا ليها. فهم كيصاوبوا الطعم في الصناره باش يلوحوه. وهادو اخوتي هانتوما كتشوفوا كيلعبوا التنس، يعني في جوانب د البحر كتلقى الصراحه مجموعه من الهوايات. وهذه شقق مفروشه للكراء والبيع اصلا، بغيتي تشري او لا بغيتي ذكري اللي بغيتي. هنايا كاينه الشوايه، راها فاينه هنايا شوايه هاجر اخوتي. كاينه شقق محفظه للبيع والكراء. الرقم ديال الهاتف 06 61 80 21 54 06 61 15 82 23. المهم هادو قالك ابارتمون تيتري ا فوندر اي الو. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. هذا المطعم مطعم امريكان، عنده الدخيله ديالو مزيونه بالوريضه. شوفوا ديك الممر، خلاو الممر يعني الجوانب ديال الممر بمغرس مزيون. المهم مطعم امريكا ريستورون امريكان. وهاد الطريقه اخوتي نعمل معكم شويه د الرياضه مهمه للجسم. تلاحظوا معايا تما كاينه وادي ازلا عفوا. هنا كاينه واحد الملعب ديال القرب رقم 1 جماعه ازلا. ملي كنشوفوا جماعه كنعرفوا انها منطقه قرويه ماشي حضريه، لان الجماعه كتكون في المنطقه القرويه. بالنسبه للحضريه كنلقاو مقاطعه. المهم مدخل الشاطئ نتوما كتشوفوا معايا. المهم انا هادشي اللي عارفه، الجماعه كتكون يعني منطقه قرويه. هنايا كما كتلاحظوا معايا مدخل الشاطئ.
وهنا نتوما كتشوفوا معايا دائما كنلقاو هاد الرايات يعني بالالوان، وكل لون عنده واحد الدلاله ديالو. خوتي كما كتشوفوا معايا جينا لهاد مدينه الملاهي فيها اللعب ديال الاطفال. نتوما كتلاحظوا معايا هذه كتكون خدامه في العشيه. المهم هادشي خوتي اللي كاين. نتوما كتلاحظوا معايا الجوانب. دابا هنا كاين السوق ديال ازلا، ندخلوا نشوفوا داك السوق ديال ازلا شنو كاين. البلاصه هادي، هاد الغابه هادي كيجلسوا هنا الناس كما كتلاحظوا معايا. وهنا كاينين يعني مصوبين بالمقاعد والطوابل الا بغيتي مثلا تجلس تاكل اولا تشرب شي حاجه. هذا هو المحيط ديال السوق. كاين هنا هادشي ديال الفخار، طويجنات هادو ديال الماء كما كتشوفوا. المهم هادشي اللي عندنا هنايا، وانتم كتشوفوا هنايا خوتي هذا السوق اللي كاين الخضره الديسير. كتلاحظوا معايا العسل فيما كاين يعني في السوق. كاينه الخبز ديال الدار حتى هي بحال اي سوق اسبوعي باش ما يشدوش الناس. طبعا كنلاحظوا معايا هي الخضروات. بالنسبه ديال البلاد كنلاحظوا قليله كاينه الفات هنايا. كاينه هنايا مجزرة سوق أزلا فيها اللحم والدجاج والمشتقات. كاين هادو ديال الحوايج كما كتشوفوا معايا خوتي. المهم المحلات هادو معايا شوفوا واحد الدويره. كاين هاد الساحه هادي كتبيع الخبز حرشه يعني داكشي ديال الفطر. شوفوا هذا الراجل هذا شحال كتبيعوا هادو؟ وين 40 فرانك كبارين صغارين بحال بعضياتهم. المهم خوتي وصلنا لهنا هذا المحل هذا اللي كيتواجد في السوق ديال ازلا. صراحه انا عجبني وثار الانتباه ديالي، وقلت لي مع مغاربه ذواقين وعزيز عليهم يعني مشاهده لي زاكسيسوار اللي هي مزيونه وراقيه، وايضا عندها واحد الشكل اللي هو راقي كما كتلاحظوا معايا. اول حاجه كنلقاو هاد اللوحه الفنيه، ايضا كنلقاو بعض المحافظ لي زاكسيسوار يعني ديك اللي كتلاحظوا معايا ديال الطاس. هنايا كاين العقيق يعني سناسل، كاينين هاد الورد هادو ديال الطاس كما كتلاحظوا معايا خوتي. يعني بعد لي بياس اللي هي جميله وعندها واحد الصوره راقيه. وبالفعل يعني في الحياة ديالنا كنصادفوا اشياء جميله واشياء يعني اللي كتكون بين وبين، ولكن هنا كلشي مزيون. يعني ديكورات على شكل الفواكه كما كتلاحظوا معايا عفوا العنب، وغنشوفوا ديكورات وحدين اخرين كما تلاحظوا معايا كيشبهوا البصله كيشبهوا النضره. هذه ديال الماء، هذه الكله ديال الماء صراحه كيكون الماء فيها صحي وكتحتفظ على البروده ديال الماء. كره يعني لي فاز، كاينين حويجات اللي هما مزيونين بساطين ولكن مزيونين صراحه. ثم كتلاحظوا معايا في الصوره وكندور الصوره كتعبر بنفسها على نفسها. وكنشكر هذا الشخص هذا اللي عطاني الفرصه وسمح لي اني نصور داخل المحل ديالو اخوتي. وايضا خليتكم الرقم ديال التليفون ديالو اللي عجبته شي حاجه وبغى يتواصل معاه. كاينين هنا لي كاسكيت كما كتلاحظوا معايا. هاد الديكورات هادو كما كتلاحظوا طاجين يعني بعد الصور كما كتلاحظوا صور ديال الفواكه. ودائما كنقولوا بان الفنان المغربي يبدع بانامله. احسن حاجه هي اللي انسان يعني كيعمل فيها واحد المجهود باش يخرجنا يعني من الخيال ديالو واحد الصوره اللي هي جميله وراقيه. ودائما كنفتخروا بالفنانه ديالنا، الفنانه اللي كيعرفوا بالبلاد وكيسهروا على تقديم المغرب في احسن صوره والتعريف به خارج ارض الوطن. على العموم اخوتي كما كتلاحظوا معايا سالينا الفيديو بالشوايه، ويمكنش نمشي للبحر ما تضربش الشوايه. شويه ديال الحوت ب20 درهم. ولهنا نودعكم في امان الله وحفظه، الى اللقاء اخواني اخواتي.